تلاميذ، وين رحتوا في العطلة؟ أستاذ، احنا رحنا لتيكجدة. أستاذ، أنا رحت للصحراء فوتها في الشباب. استاذ، احنا بابا دانا الحمام ريغا. وانتوما معمر، وين فوتوا العطلة؟ استاذ، انا رحت لشومبرتي سيتي. انا ما نعرفهاش دي البلاصة، وين جاية؟ جاية من جهة الصالون استاذ، طلعت في السكاليات تسيب المطرح تاعي مقابلك. استاذ، 15 يوم وانا راقد، جيت نقرا على هواي. مسكين. استاذ، تشوف راهم يضحكوا عليا. صح معليش، تضحكوا عليك قليله، معليش، ما تضحكوش على زميلكم، على الاقل هو راح يحوس في منامه، راه ينوم. كنت عارف بلي كنت نومس. نوض نوض، حل التمارين، نوض اوليدي. ملي دخلت العطلة وانت راقد في ذي ال chambre، نوض حل التمارين، نوض. ما نحلش التمارين انايا، كنت ديتي نحوس كيما الناس، ما نقعدش هنا في ال chambre كيما المهبول. ها وكون قلت لي كيما هكاك باغي تحوسوا. صح، هيا نروح نحوس دروك، نروح دروك. كنت قاعد في الصالون دروك طاحت لي 10,000، روح حوس عليها، الا صتها ديها بصحتك. اي اي، مليح لك.